السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شلون الصحة؟ اليوم رجعنا لكم حلقة جديدة بين الفيديوهات القديمة والفيديوهات الجديدة. فأني الجديد ضد أنا القديم. خلينا نشوف فيديوهاتنا القديمة وتابعوا الحلقة ويانا. فطبعا شباب، ذني الفيديوهات نصهن مو زينات ونصهن زينات، فخلنا نبلش الحلقة، ولا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات. يلا شباب، راح نبدأ بالفيديو القديم. أول فيديو عندي هذا. المونتاج هم حلو، بس عنده هواي أخطاء. أمسلت دائما دائما أمسلت إذا سوى مونتاج. بعد يومين من الامتحان، امتحانات، يلا ايش تاخذ ورقة دو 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 يلعوث، مو يحكي. إذا متجاوب السؤال أفصلك، ماشي؟ لا. إذا متجاوب السؤال أفصلك أو ترسب. صعب، شلون هسه أفكر بيه مقام؟ على الأقل هذا الفيديو صار له سنتين. إذا خلنا 18 على 8 ولا تقبل؟ لا. 18 على 8 وكيف أحكي؟ يعني تمخرط. يعني هل استفادتوا من هذا الفيديو ولا لا؟ نروح اللي بعده. يا وزير تربية هذه حروب. هاي شباب، بدينا هنا مخرط. هاي هنا كنت دور لايكات. على ما عدنا ولا عدنا يا وزير، يا وزير التربية عندك خبر. لو لابس كابسة، لازم كابسة واحكي بيها. نروح اللي بعده. هذا من الواقف يم بابا كنا بستوقه؟ هذا من الواقف يم بابا كنا بستوقه؟ تعال ابن مهيمن، تعال، اوكي. شباب، هذا الفيديو حلو. 10,000 خليها مصرف جوا ايدك، اشكرك يا ايش قد تقيمون هذا الفيديو؟ هذا احلى فيديو يمكن اشوفه. اشكرك. شباب، هذا ابن خالتي دائما يصور وياي. تعبني، ليش ما مو بس هذا الفيديو، كل فيديوهات، بس انه قديمات. تعال ابن مهيمن، تعال. بحال من كنت صغير، هاد قبل سنتين. ايش بيه حس حس؟ لو شي حس حس حس، مو ايش بيه حس حس، شي حس حس حس. ما ادري فهمت هاي المقالة لو لا، لو اني كامستت. من ابوك يدفع دفتر حتى تصير ضابط وثاني يوم مستشهد. هي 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 هي. فيديو ما بيضحك، كيف الناس تصور. شباب، كنت صغير حلو. شباب، فهمتوا من هذا الفيديو لا؟ لا، اي صديقك او اخوك، الناس شلون تصور. مركز على الفيلم، موبايل امي، قصد الدقة مال الموبايل. صل على محمد، صل على محمد، صل على هسه انا قلبي قمز، بس هاي ما قمزت. المشكلة يا شباب. هاي شنو ابويا؟ شنو ابويا؟ ابويا بالانجليزي 70، بالاسلامي 35. الله. لا، اسلامية 35، خو الانجليزي 35 واسلامية 70 وانجليزي 35. يابا، ما كسر شي من الدرس هو الاسلامية. ايش تاكل؟ عمومي شنو هاي؟ عمومي. اي محتوى جاي اسويه قبل اشوفه طاش مال اعفاط اي شي. ها مهيمن، جاي تقرا؟ شباب، هذا اول فيديو بوقتها جاب بي 100,000 مشاهدة، وتخيلوا كم لايك؟ 3400 لايك و500 تعليق. هاي بالتيك توك بوقتها. هذا الفيديو صار له قبل سنتين. هي يابا، جاي اقرا. يعني هسه اذا راجع لك تجاوب؟ ها؟ اي يابا، عادي عادي اجاوب. يا الله، ام ايمن شو تصير من ام؟ صح ما شفت ذن الفيديوهات، بس انا عندي فيديوهات قديمات ضامها. اقبال. ام ايمن شو تصير من ام اقبال؟ ام ايمن شو تصير من الاقبال. كمل بعد هاي. بس على كيفك، خل افكر، بس عليك. بس على كيفك، خلينا نفكر، بس على كيفك. إيه، شنو؟ فهمنا شنو على كيفك، فهمنا غير ما قرأته. كيفك، يلا ردد وراي. ردد وراي، ام ايمن شو تصير من ام اقبال؟ ام ايمن. وأم أيمن. وام اقبال. وأم إقبال. إذا غير تشو تنوعت، يا هي اقبال، غير تعرف اقبال يا هي وين اقبال؟ يلا، وين اقبال؟ هاي إقبال، يلا هاي إقبال. عافيه، يلا، قال ايمن. قال أيمن. ايش قال؟ مو اشقال، اشقال. انا كنت مسلت. لا شباب، هاي الشغلة هنا عيب، مال هذني اللي هنا ذن عيب، نروح على غير شي. يا ابن محمد، انا انام ويا الموت. شباب، هذا الفيديو صار له 3 سنين، بعد ايش قدوتني يعني انا ما جيت من تركيا قبل شهرين، يعني جيت للعراق قبل هو قبل 3 سنين، بس انا من رجعت للعراق قبل شهرين. هاي ما رجعت للعراق شباب بوقتها. فلا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات. اذا عجبتكم هذا الفيديو كتبوا لنا بالتعليقات. اكو اذا اسوي لكم حلقة ثانية، الجزء الثاني، اللي عندي فيديوهات كلش قديمة، اسوي لكم اياها بعدين، ومع السلامة.